جمعة مباركة على هاي الطاوة، مطبخ بغداد او مطبخ تولاي. وي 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 يابا، اسمع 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 الطاوة، اسمع اسمع الطاوة شلون تقزقز وتبزبز. وي هي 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 هي. يابا، جمعة مباركة يابا على الجميع. يابا، هذا جناح، يابا، هذا جناح. يابا، احترقت. وي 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 وي. لا نتنازل يابا، جمعة مباركة. اسمع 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 اسمع، دليل واثبات الطاوة اصلية. وي بي بي. يابا، دائما عليكم بالفقراء، اذكروهم لمن جيرانك، عمك، خالك، اطعم اللي بصفك. دائما دائما اطعم اللي بصفك. يعني مثل هسه اني جياريني راح ادز لهم، بس لحد يجي ويبعرها. يابا، المرقة حمراء مال الدجاج وخلينا نتذوقها. انتو هم تسوون مرقة مال الدجاج حمراء والتمن احمر والخبز احمر، وجبوري يموت على احمر يابا. اخ ولك ولك ولك، اصبر، حرر، احترق. سيجي واحد ويبعرها يقول ليش ما رايح الصلاة الجمعة؟ ابعرها ابعرها. اويلي يمه، مضبوطة مضبوطة المرقة مضبوطة. اهل قبل يقول اذا عندنا مرقة زايدة ديرها بزياجك، يعني هنا وين نديرها؟ هنا برقبتك، حتى ورا ما تكمل تروح تسبح. يا ابو دادل، يا ابو فاضل. هاي العروس مالتي واني اذب عليها شو اسمه. شوف هيك تبرقعها، هيك تبرقعها. اي قول يا ابو فاضل، يا ابو فاضل. باوع باوع، انظر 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 انظر. كافي هذا خليه. شو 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 قولي هيك دحكي، شوفي قولي بسم الله. هوب، شفتي هيجي؟ ها، ونقول سهمكم العافية. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، يا ابو القلب، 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 يا ابو سهمكم العافية لي قدام يا ربي. اي عافية امانه. شوف شوف شوف، المعدل يبقى معدل، المعدل يبقى معدل. شوف يلا كافي. ها بعد. وتمت العملية بنجاح، وتم تنظيف المساحة والحمد لله. القطعة لا تنباع ولا تنشري ولا اقدر ابنيها. هسه يجي واحد ويبعرها. ابعرها ابعرها ابعرها.